كوكو لي في مرحبا بكم عندي في ماشين. ان شاء الله تكونوا كاع ملاح وتكونوا كاع غايه. اليوم جو voudrais partager avec vous une vidéo. هاد لا فيديو كيما شفتوا في لو تيتر سي ما جورني اون بوندون كونفينمون. كان يفوت لي جور تاعي بوندون كونفينمون هكا باش نديرو كوراج بعضنا بعض، وان شاء الله كيما نقولوا حنايا نقعدوا توجور كيما هكا حتى ربي ان شاء الله يبعد علينا هذا المرض. و افون ما كومونسي ما فيديو باش نوريكم كيف فوت نهاري ما نشس افون دو كومونسي بغيت نوصيكم لي في تقعدوا توجور في الدار، ما تقلقوش، ما تخرجوش بوغ ريان، خرجوا حاجه بوغ اون شونس فريمون نيسيسير، سوا تشري حاجه ولا لا قدر الله مرض ولا تشري ان تريتمون مي با بوغ اوتر شوز. اي ونقول لكم تهلاو في لي بارون تاعكم، هذا هو البلوز امبورطون باسكو سي تري امبورطون يفو تهلاو فيهم. هذا ما كان نبداو لا فيديو. لي في كونساي نجم نمديه لكم سكو ماشي اي حاجه تقروها نيشان، هذه ماشي كوريكت. باش تعرفوا اسي تبعوا كيما انا راني عندي لونطوراج تاعي، عندي في لونطوراج تاعي عندي دي ميدسان. الا عندك لونطوراج تاعك دي ميدسان سيرتو ان ميدسان سي ميو هو اللي كونسيليك ميو. انا هeureusement يا دي ميدسان في لونطوراج تاعي وسقسيتهم عطاوني دي كونساي. باغمي لي كونساي عطاوهم لي يفو ايري لا ميزون، اللي قدار تهويها. انا نهويها نص ساعه في النهار في الصباح، واسي تاني 20 نهويها سي ميو. وحاجه اخرى تقدروا تدخلوا السيت اوفيسيال تاع الوامس، تقدروا تدخلوا دو جروب تاع دي ميدسان، تقدروا روحوا وين كاين دي ميدسان هما اللي يعطوكم دي كونساي. ابخي الاخرين جو بوس با لي يعرفوا. ابخي ما حليت لي فولي كاع تاع الدار. حاجه اللي راني نديرها بريسك كوتيديانمون، راني ندير القران في الدار. افون كنت ندير شاك فوندردي باسكو لا سيمين كنت خدامه، من الحمد لله دوما رانا في الكونفينمون. لو كوتي بوزيتيف سكو راني كل يوم ندير القران في الدار، وراني ندير بزاف صوت ياسين باسكو دابخي ما سقسيت ودابخي ما عرفت بلي مليحه في هاد لا بيريود. سورة ياسين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على افون ما نبدا الميناج تاعي، الحاجه الاولى اللي نبدا بيها سي مافي، نقي لها، ندير لها لا تواليت تاعها، دي فوا ندير لها لا دوش كومبليت، دي فوا ندير لها غير لو كور ونبدل لها قشها تو لي جور كوم سا بدات ولات اون هابيتود بوغ ال. الا كون ولادكم يوغا دي زابيتود كيما كومبيرين، ما تقولهمش ديروا، ما تقولهمش روحوا مشطوم ولا شو تقولوا، لا اعطوهم وديروا لهم وهما يزون يبرون لابيتود دو فير. انا بنتي نهار الاول كتكره لا دوش وما كاش تبغي، مي تو لي جور ولات ديرها، ولات هي دوموند والحمد لله. و جو بونس هاد لا ميثود غادي نديرها لها بور تو c'est-à-dire tous les habitudes positives اللي باين اللي ساقهم فيه اللي بايتهم تولي ديرهم. Parmi les points positifs de confinement, راني نقعد بزاف مع بنتي. avant j'avais un manque، c'est-à-dire كنت نلعب مع بنتي مي ما كنتش نقعد معاها بزاف sauf لي ويكاند. ودرك c'est-à-dire الحمد لله راني كل يوم نقعد معاها نلعب معاها، راه دير لا سيست معايا. c'est-à-dire يا بوكو شوز اللي كنت متوحشتهم انا بيرسونيلمون وما كنتش نديرو مع بنتي، وكنت نقول بلي راني جو رات بوكو شوز. مي ماتنون الحمد لله جو بروفيت لو ماكسيموم مع بنتي. ماما نجيبو لي كورد، نجيبو لي كورد بيبو بيبي يا ديدا. هيا ديري هنا، ديري هنا، ديري هنا. واو نو هيا داكور. اوه نعاودو ماما نعاودو، هيا نعاودو. ندير معاك ولا ديري وحدك بنتي؟ ندير معاك.
وي برافو برافو. نو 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 غادي بنتي طيحتي طيحتي طيحتي. نو نو ما طاحش. نو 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 ما طاحش ما طاحش. برافو بنتي ما طاحش. هيا برافو بنتي برافو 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 برافو. كيما راكم عارفين لي في رانا في مومون تاع كونفينمون و بيسكو رانا في الكونفينمون مانيش نشري الخبز راني نديرها في الدار وراني شاك جور ندير غوسيت ديفيرونت على لوطخ. سيدير نهار ندير مطلوع نهار ندير خبز الدار نهار ندير خبز غيوش كل نهار واش ندير. اليوم درت غادي ندير خبز تاع امبورغر سيدير يجي خبز يجي قد ديري ثاني امبورغر يجي مليح يجي بنين. لي زانغريديون سي 500 غرام تاع فرينه مع وحده بيض مغرفه كبيره تاع السكر 2 كويار سوب تاع مارغرين والخماره بيان سور درتها تخمر مع شويه تاع حليب دافي والحليب 250 مليلتر تاع الحليب ثاني دافي وبانسيت سال. هادو هما لي زانغريديون دوك نوريها ونوريكم كي تجي نطيبها ونوريكم كي تجي. هاهي اللي في عجنتها ما عابين ماشي بزاف بغيت نقول لكم غير حاجه ملي غادي ديروها تجيكم تلصق صدق تجي هكا تلصق ما تزيدوش لا فارين غير تبدي تعجنيها عاد تولي ما توليش تلصق تولي نورمال كيما هكا هايله ما توليش تلصق. دابا نخليها 30 مينوت تريح اي ابخي نعاود نديرها صدق خبيزات ندير جوج تاع خبيزات وحده للفطور وحده للعشاء وصاي وهذا ما كان. ومن بعد نديرها كيما يبغي انا نبدا تكون نديرها من بعد السانوش كل واحد شي يبغي يدير زنجلان يبغي سانوش اي حاجه المهم ديريها وندخلها نخليها ثاني تريح واحد ان كاردور 20 مينوت وندخلها في الفور طيب. هيا من بعد لي في دوك نشوفوا بعد ملي تخمر كي غادي تجي. اخي ما درت الخبز يخمر غادي نخليه ريبوزي بوندون 30 مينوت. entre temps غادي ندير لا ماشين تاعي الدور. انا ندير لا ماشين دو فوا بار سيمين و en ce moment راني نغسل اومو ليكيد. انا ما عنديش مارك فيكس à chaque fois je change les marques des fois des marques يعجبوني des fois les marques non mais اومو quand même il est bien par rapport d'autres marques اللي ما عجبونيش. سي بون لي في فاتت une demi-heure نشوفوا لا خمرت لنا ولا لا. هيا لا خدمت غايه خدمت تري بيان. دوك غادي نفيديها من الهواء نفيديها غير من الهواء ونعاود نديرها كما قلت لكم خبيزات باش نديرها ثاني تريح حتى ثاني ان كاردور 20 مينوت وندخلها الطيب بيان سور الفور كلشي عليه قبل ما ندخلها ونديرها من الفوق سانوش وهذا ما كان لي فيه. نريحت لاباط اندميير وريتها لكم دوك خويت منها الهواء ودرتها صدق جوج تاع خبزات قرصتها جوج تاع خبزات. تبغي تقرصي تبغي ديريها بالغولو تبغي ديريها بيديك انا درتها بيديا. هذه هو جوج خبزات دوك نزيد نخليهم يريحوا اونتر 20 مينوت حتى اون ديميير يريحوا ما نزيد لهم البيض وندير لهم السانوش ونفتحهم وندخلهم الفور يطيب. دروك لي في غادي ندير له البيض اللي درت فيه شويه تاع خل وندير له السانوش هذا مكان وندخله للفور يطيب لي دو هامالا نديرهم البيض ونديرهم السانوش. البيض نديره دو فوا ابليكي ونعاود ابليكي نوريكم. ابليكي دو فوا باش ندير ونعاود شغل لا سيرفاس كاع نديرها هكا راني حاكمه بيد ونخدم بيد على بها شويه جايتني صعيبه. هاولا من بعد نقيس السانوش تبغوا ديروا اي حاجه اخرى انا نبغي السانوش غادي ندير السانوش.
وندير تاني الزاوجه كيما هكا وندفعهم ونوريكم، ندخلهم الفور ونوريكم كيما يطيبوا كيجو. بور القهوه تاع العشيه غادي ندير لي كريب كيما كتشوفوا لاباط تاع لي كريب. كملت صوالحي، دوشيتو كملت صوالحي. دروك غادي ندير لي كريب باش نقهوو، ومن بعد عشيه نريح شويه باش تاني عشيه ندير العشاء. صدير هذه لا جورني صدير فيها بلان دو زاكتيفيتي، ما فيهاش غير الميناج، فيها ندير تاني سوان، درت سوان مون فيزاج، تاني بخون سوان دو موا، ريحت مع بنتي، لعبت معاها، قيلت وناضت. هذا وين ناضت قيلت بكري، بغيت تقيل روطار مي قيلت بكري الوحده كتراقده، ناضت مع 3:30 ناضت انفون. انا نضت معاها، انا غادي ندير لي كريب وهي راها تلعب. ولا جورني سي كوم سا باش ما نكرهوش. سادير يفو تعمري لا جورني تاعك بوكو شوز، ماشي غير كوزينه تهلاي في روحك، تقري تفرجي. المهم لا جورني تكون كاينه ميم دي جو دو سوسيتي. انايا جو سوي بور لي جو دو سوسيتي الا كانوا بلوس دو 4 بيرسون ولا. المهم انا وراجل نلعبوا دي جو دو سوسيتي مي با فريمون، ماشي كيما نكون ان جروب، مي كوميم رانا نفوتو في لي جور تاعنا هادو كونفينمون، نقرو القران، تقري كتاب. لو بلوز امبورطون سو كو ما تقعديش في هذاك لو فيد اللي يدخلك الوسواس. هذا ما كان لي في هادو هما لي كريب صاي درتهم، عمرتهم الداخل بالنوتيلا. بور فو دير لي في النوتيلا هادي شريتها بروموسيون من عند خواجه، كندير بروموسيون تاع رمضان، ندير ميم الماكله. ومن الفوق هكا درت بهادي موندي، هادي موندي لي سانسيرمون هاد لا مارك ماندي بلا ماندي. هاد لا مارك تعجبني بزاف، صدير ميم الشوكولا تارتيني انا تو طون نشري ماندي، صوف مي تكون نتويلا بروموسيون نشري نتويلا. مي هادي لا مارك اللي انا نبغيها بزاف في لي صدير الباتر تارتيني والشوكولا، هادو هما اللي نبغيها. وهادي دايرينها باش ماشي باش تارتيني مي باش تجي خفيفه، ديريها باش ديري بها يعني بيغ نزوق بها لي كريب ميم لي غاتو لي ديسير اي تو. دروك لي في من تقهويت كملت، ريحت شويه تفرجت شويه. دروك غادي ماكيي باسكو انا جيم بيان ماكيي ميم كون في الدار. J'aime bien faire le maquillage. On n'est pas obligé de mettre trop maquillage, mais comme فضل واحد maquiller c'est mieux. Beaucoup plus pour les femmes mariées. بالك تكوني célibataire ما تحاولش تماكيي في الدار، بغيت تماكيي برا. مي كون تكوني ماريي على تماكيي تو سامبلومون باسكو اون بليس انا كونفينمون راه معك H24 في الدار. الوغ ديجا كونفينمون ديجا ديبريمي، وزيد هكا تقعدي بال لا شويه واحد طلع في روحه. انايا نوريكم باش غادي نماكيي. الكريم هيدراتونط غادي ندير هادي تاع فينوس، مليحه ماشي غاليه 500 دينار 50,000. غادي ندير بيبي كريم تاني تاع فينوس تاني هادي طوب شابه بزاف. غادي ندير انتيسان تاع روبي روز، هذا لي نوفو عاد كي شريته تاني مليح عجبني. بودر ليبر غادي ندير هادي بودر ترانسبارونت تاع روبي روز ماتيفيونت، هادي تاني شابه لي ماتيفيي. بور لي سورسيل غادي ندير كريون، هذا انا نبغي بورجوا تاع لي سورسيل اي essence pour c'est-à-dire fixateur, gel fixateur. هادو pour les sourcils. شتاني لي في pour les yeux شا غادي ندير، غادي نخدم بهادي باليت دو نيود اللي بديت طيحتها لي ضيعتها لي ماغري سا لي فاط واحد شابين اللي نخدم بهم. هادي شوفوا لي فاط واحد كي شابين، الا شفتوها شابه شروها. انا شريتها كندايرها بروموسيون جو بونس دو بيست جاي شابه لي فخ خفاف. غادي ندير بها هنا، ما غاديش نخدم بها غير هي، غادي نخدم بها وبين اوتر باليت باسكو غادي نخدم بهادو زوج ونزيد ندخل باليت نخدم بها. نوريكم هذه لا باليت اللي غادي نخدم بها تاع هذه تاع ريفولوسيون باسكو هذه يعجبني تاني لي فاخت اللي عندها. غادي نخدم بهذا عند هاي لا ماشي بان جو بونس. نوريكم
شوفوا لي فار كي شابين. الوغ المهم غادي نخدم بهادو زوج بور لي فار. نزيد بور لو برونزر باسكو ما نديرش كونتورينغ في الدار، ندير غير برونزر خفيف وبلاش. بور البرونزر اي بلاش والايلايتر غادي نخدم بهادي اللي عاده كي شريتها تاع روبيروس، شابه بزاف لي في لقيتوها شروها عجبتني انايا. اي بور الغوج على ليفر غادي ندير هذا تاع اركونسيل، واللي تبعوني في الانستا يعرفوني بلي نبغي بزاف هادو لي روجات اركونسيل، شريتهم كاع عشاق فوا يكمل لي واحد نشري هادو كاع لي كولور تاع هاد اللي خرجوا لا كوليكسيون تاع اركونسيل اللي خرجت هذه مات استيريا. شوفوا هكا كتبين مات استيريا، شابت نوريكم اللي شريتهم انايا. كاين هادو اللي باش نوريكم لي كولور بلي شابين بزاف زعما ما تندموش عليهم. كيبقى لي غير الغوز عاود كملت نعاود نشريه. شاريه الغوز، شاريه الكوراي، شاريه الروج، شاريه اورانج، وشاريه غوز هذا غوز بودري. كاين واحد غوز فوشيا اللي ما شريتهش كمل لي وما عاودش شريته، مي نعاود نشريه ان شاء الله. هادو بور لي كولور ديجا غادي ندير انايا غوز بودري. نورمالمون هذا هو الماكياج تاعي، ما غاديش ندير حاجه كبيره. بلوس ماسكارا غادي ندير ماسكارا تاع بورجوا والايلاينر تاع نوت بي. ما غاديش ندير فريمون ايلاينر هكا مجبد ولا غادي غير هكا تاع رسمه تاع العين. هذا المكان هذا هو الماكياج اللي فيه. كيما قلت لكم تهلاو في رواحكم مالغري كو رانا في الكونفينمون، مالغري كو فريمون رانا كيما نقولوا رانا ديبريمي، ما كاش واحد راه بيان في عقله لي بروبليم هذا تاع الكورونا رانا خايفين. مي en tant que femme mariée, en tant qu'une femme tout simplement ماشي mariée، ماذا بيك مع الصباح ديري شويه د ماكياج ولا مع العشيه ديري شويه د ماكياج باش تحسوا حكي بيان. كيما نقول لك واحد يقولوا الله جميل ويحب الجمال، هذه هي. اي بور لو بارفان غادي ندير ادوت، هذه ريحه ادوت هذه شابه بزاف. ديجا من خرجت من الدوش درت اللي تاع ايفوشي شباب ريحته، وهذه ادوت جايه الريحه تاعه ثاني شابه كيما تاع لي ايفوشي. هذا مكان اللي فيه. ودوك نروحوا للكوزينه نكمل الماكياج ونروحوا للكوزينه والعشاء باش ندخلوا نديروا العشاء. هنا درت لي في 2 كويار سوب دو سكر مع ان فير فيه عصرت وحده تاع السيترون عصرتها وكملت هذاك لو فير اللي تاع السيترون كملته ما. وغادي نديره هنايا، هاي غادي نديره هنايا يغلي غير شويه باش نكمل باش ندير كريم ديسير à base de citron. وهنا صاي الزيتون صاي غليته 2 فوا وني درت هنا يطيب في غرته هني نقصه درتها بتي فو باش يطيب بيان في غرته. بقى لي غير لا سالاد وبقى لي ثاني بغيت ندير فيوند صوص طوماط، نقطعها كوبي اون دي ونديرها بلا صوص طوماط. هذا هو العشاء اللي فيه ونكمل ونوريكم. هذا هو سبيكولوس اللي شريته من ارديس اون كابو تحوسوا عليه في الوهران. ما شفتهش بزاف في سوبرات ولا في هيبر مارشي، شفته غير في ارديس، ما شفتهش في دوطخ سوبرات. فاصون نورمالمون كاين باسكو عند ارديس تلقاي عند غون كيما ليبر ولا كيما ريتاج ولا. ها هو هذا هو درت كونكاسي وغادي نزيد ندير له لا كريم ديسير تاع السيترون ومن بعد نزيد من فوقه هنايا نعمر لا كريم ديسير ويبقى لي فوقه نزيد لا كريم شونتيي باسكو انا ما نبغيش لا مورينغ، ما نبغيهاش جيم با ترو لا مورينغ، نبغي بوكو بلوس لا كريم شونتيي. هذه هي لا فيديو لي في وهذه هي لا جورني تاعي، ان شاء الله تكون عجبتكم. درك راني نحط في العشاء كيما قلت لكم. العشاء درت طاجين زيتون، درت سالاد كومبوزي مع سالاد دو ري، درت فيوند صوص طوماط والديسير درت فيرين دو تارت سيترون. ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو. ما طولتش عليكم في لا فيديو، ما بغيتش ندير كاع لي ديتاي تاع لا جورني تاعي باش ما تكرهوش. كونسيرنون لي سوان اون كاب تعرفوا شاد لكم سوان ندير فيديو سبيسيال بور سوان تاعي مع روتين دو سوان. ونقولكم لي في الا عجبتكم لا فيديو ولا عجبتكم اوسي لا شين تاعي ما تنساوش سي لا بروميير فوا تدخلي وعجبتك ما تنساش افون دو سورتير ابوني ا ما شين. اي اوسي اللي بغيت تبعيني تاني ابوني
mon compte Instagram. وهذا ما كان لي فيه، ونقول لكم تهلاو في رواحكم، وتهلاو في لي بارون تاعكم، وتهلاو في الناس اللي عزيز عليكم. باي باي.